اهلا يا بنت، انت كنت في البيت؟ ايوه. امك المتوفيه صح؟ ايوه. ايش اللي حصل يا بابا؟ انا جالس جنب الباب وهم يدقوا الباب، يدقوا الباب. لما دخلوا عمروا البنادق لصدورنا انا وامي، وبعدين؟ ودخلوا فتشوا. فتشوا البيت، هل اعتدوا بالضرب هالكذا؟ لا، يعني ما في شيء، ما ضربوكم شيء لا انتم؟ ما ضربوناش، عمروا البنادق لصدورنا. يعني ماما توفت من الفجيعه وكيف؟ ايوه. اين ابوك؟ هذا أبوه. هو يا اهلا وسهلا. انت زوجة المتوفية، ايش المشكلة وليش جولها؟ المشكلة هذا ثالث اعتداء، يعتدوا على البيت ويقتحموا فين البيت؟ بالعدين. احكي لنا بالله، ليش بيعتدوا على البيت؟ يعتدوا يلفقوا تهم كاذبة كل يوم، كل مرة اتهام كاذبة، حولونا النيابة وخرجنا بقرار اتهام ما بوش أي قضية ولا بأي داعي، وهم يكرروا الاعتداء على البيت هذه ثالث مرة. لماذا تم الدخول إلى بيتك؟ هل طلبا بعدك بحثا عليك؟ حسب كلامهم انهم يبحثوا عني. معهم امر من النيابة؟ ولا امر ولا اي شيء. ما في شيء امر، ما برزوا شيء ولا اي حاجة. ما هلنيش بالبيت انا من اصله، انا جالس عند الوالدة تعبانة بين جلطة. واللي اجلس جنبي انها تتعب، تجلس بالليل اجلس اسهر جنبي. ايش اللي حصل لزوجتك بعدين؟ هل تم اعتداء جسدي ام فجيعة على ما بتقول؟ فجأة افتقع، ولا وهي كانت صحيحة ولا في بأي شيء. فجأة افتقع وبطنه ورماه وصفرة كامل. يعني بعد ما هو بيشي بطنه رجع صفرة كامل، وعزك الله رجعت تشخ دم. كم عددهم الذي دخلوا عندكم؟ 5. كانوا ملابسين بدلات عسكرية؟ ايوه. اللي من وسط البيت. اللي بخارج كم منهم؟ ما نجري اللي بخارج. حج، أنت والدة المتوفية؟ نعم. حدثنا ما هو، ما الذي وقع وكيف ولين وصلتوا؟ احنا بالنسبة للقضية من بدايتها يعني أنا اتصل بي يوم الربوع الساعة 9 صباحا. من اتصل بك؟ بنت المهم القضية بالنسبة لي يختصر الكلام كلمتين. أنا قضيتي باين واضحة زي الشمس. أنا أطلب تأجيلات ولا أدري ما عندي. أنا ما ساكن جنبهم، أنا بالقرية. القضية أنا بتكلم من عنه لو سمحت. ما يقع لك، ما يقع. أنا من أنت؟ فارس العشاري، مجاهد في جبهة الساحل الغربي. أحمد محجوب، اسمع كلمة، أحمد محجوب العشاري. إحنا مجاهدين وفي الصفوف الأمامية لمواجهة العدوان، ولا يمكن أن نسمح لأي عمل يشين أو يسيء إلى نظام الدولة أو للقانون أو للمسيرة القرآنية. هذو ناس مجموعة عصابة تسللوا وعملوا أشياء ما يعملها لا الشرع ولا القانون ولا القيادة ولا من في ذرة رجولة أو من هم هؤلاء الأشخاص؟ معروفين، والإجراءات عند. هل هم يتبعوا دولة؟ باسم. احنا نفسي حقيقة. هل هم تابعين أمن العدين؟ أكيد بالفعل، أكيد هل هم متبوعين يعني تابعين لأجهزة الدولة، والقضية قد صدر فيها توجيه من وزارة الداخلية بإحالتهم وتوقيفهم. ولذلك نطلب من قناة الهوية للتأكد من صحة ما وجه به سيدي الوزير، ممثلة بقائد الثورة وبقائد المجلس الثوري، إلى الإجراء الآن إلى الأمن، وتتأكدوا هل هم موقفين كما وجه القيادة، ولا نريد غير القانون، ونحن من الشعب وإلى الشعب، ولا نسمح بتسييس الموقف أو التصعيد أو المزايدات أو ما. نتحدث مع مدير أمن محافظة أبو زيد طاووس. أهلا وسهلا بك يا فندم. حياكم الله واهلا وسهلا بكم، يا مرحبا. احنا جينا لتقصي الحقائق ونقل واقع ما حصل في العدين في قضية العشاري. حدثنا عن هذه القضية وما الذي حدث وأين وصلت الإجراءات الأمنية. عندما وصل الخبر إلينا قمنا بتشكيل لجنة ممثلة بمدير بحث المحافظة والرقابة والتفتيش وكذلك الشؤون القانونية وعدد من المحققين النزول إلى مديرية العدين لتقصي الحقائق، والإجراءات جارية. تم رفع التقرير الأولي، ومن خلال الإجراءات المتخذة ومن خلال التحقيقات ومن خلال تقرير على الأدلة الجنائية لا يوجد هناك أي أحداث جنائية أو أي آثار جنائية على الجثة. هناك تجاوز. احنا قمنا بتوقيف الأفراد مع مدير أمن المديرية
بتوجيه من وزير الداخلية توقيف في اتخاذ الإجراءات القانونية، وستحال القضية إلى النيابة. إحنا منتظرين إلى حد الآن تقرير الطبيب الشرعي، هو الذي أخرنا، وكذلك بالتنسيق مع النيابة. كان كل الإجراءات التي قمنا بها بتنسيقنا مع النيابة، والطبيب الشرعي مقتصر القضية على رفع تقريره. طيب ذكرتم أن هناك تجاوز، ما نوع التجاوز هذا؟ هو فقط هو صاحب سوابق، هذا من خرجوا عليه العشاري، هذا صاحب سوابق ولديه السرقات، يعني لديه عدة سوابق: سرقات منازل، سرقة أموال، كذلك سرقة دراجات. فكان التجاوز من إدارة الأمن أنهم خرجوا بدون تكليف من النيابة بضبطه. أما المداهمة أو دخول البيت لم يتضح حتى الآن أنهم دخلوا البيت أو اعتدوا على هذه الحرمة أبدا، لكن الإجراءات ماشية، وسنتخذ الإجراءات القانونية، وسنكون في محل الإنصاف للأطراف جميعا. احنا الآن نقول أنه كلمونا بيت العشاري والأطفال أنه دخلوا الجنود إلى داخل، وعلى ما قلت أنه بحسب كلام الطفل ما يكذب أنه ما تمشي اعتداء جسدي أو جنائي، لكن هددوهم بالسلاح كذا، ومن على ضوءه حصلت الفجيعة. هل دخول المنازل بدون أمر قضائي أو نيابي مصرح لرجال الأمن؟ لا، ليس مصرح. الإجراءات ستثبت دخولهم من عدم دخولهم، الإجراءات والتحقيقات ستثبت ذلك. إن كان فعلا دخلوا فسيتم اتخاذ الإجراءات القانونية والشرعية لذلك ومجازاتهم. يقال أن باقي بعض من الأفراد خارج إطار القانون هاربين، يعني فارين من رجال الأمن الذين نزلوا في الطقم، وأيضا مدير أمن العدين. ما صحة هذا الكلام؟ لا صحة لهذا الكلام، هم موجودين وبإمكانكم التأكد من ذلك. وأمس وصلوا إلينا بيت العشاري وقلنا بإمكانهم أن ينظروا ويتأكدوا من توقيف الأفراد. إحنا لا يوجد لدينا ما نستتر عليه أصلا، إحنا بنتخذ قانون وإجراءات قانونية، لا يوجد هناك أي، وبشفافية واضحة. أشركنا فيها النيابة، أشركنا فيها الإعلاميين، أشركنا فيها الكل. إذا ما اتضح هذا الخطأ أنهم دخلوا البيت وكذا، هل سيطبق القانون على رجل الدولة كما يطبق القانون على المواطن؟ أكيد 100% سيكون هناك تطبيق للقانون، والقانون وكذلك الشرع سيأخذ مجرى، وستحول القضية إلى النيابة لاتخاذ الإجراءات اللازمة. إذن شكرا جزيلا لك أبو زيد الطاووس، مدير أمن محافظة إب. شكرا جزيلا، وعنكون إن شاء الله على تواصل لو في جديد. أنتقل وإياكم